كل بعض واحد ليبي واحد تونسي قاعدين معصبين وعم يشكوا لبعضهم. عم قال له التونسي لليبي، قال له بتتخيل يا زلمه انه نحن رئيسنا بعد 23 سنه بيقوم بيقلنا انا هلا لفهمتكم؟ قال له التونسي ليبي، قال له يا حبيبي اشكر ربك نحن رئيسنا بعد 42 سنه بيقلنا من انتم.